واحد فيكم يحكم بلاصتو. ربحت ب7 وراني في الصدارة. الراجل فيكم يهضر معايا. زعما راك حاب تخلعني كي ربحت ب7. نشوفوك اذا تقدر تماركي نصهم برك معانا. مبابي، هذه الهضرة ما تزيدش تعاودها، دير عليا انا على بالي. البارسا، دير في بالك بلي العام تاع الصح راهو بدا من اليوم، ومبابي راهو ماركا زوج. قول والله ماركا زوج. يا يما راني خايف. شوفوني، ما تحرش بيا مدريد، رافينيا وحده راهو ماركي هاتريك. Déjà اسمح لي، راني متصدر، ما تهضرش معايا. البارسا قالوا لي راك تحوس عليا. شوف نتايا غير بعدني، déjà واش جابك هنايا؟ انا ما على باليش، هو اللي عيط لي. على حساب الشوفه الدوري تاع هذا العام راح نخسرو على البكري. اسمح لي ارسنال، بصح انت ما درناش. الله يرحم يامات ليفربول، كنت جايبها مورايا حتى نهار الاخر. ما كان له تقلق يا السيتي، هذا العام راح نولي كيما كنت. ايه ها راك تسمع les équipes تاع الصح اللي تلعب على الدوري، حنايا زوج les matchs على التوالي ما نقدروش نربحوهم. بعقلك تشيلسي ما كان لها تخاف.